بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إخوان في الله، هذه واحد الشهادة حق لا بد خص الإنسان يأديها. أنا عبد ربي خلاف محمد، دخلت للطريقة 1966 فوق سيد الحاج العباس، وكنا كنمشيو لماذا كنزورو سيد الحاج العباس، وكانت واحد البشارات ديال سيد الحاج العباس فهذاك في اخر الستينات، كيقول بان راه الطريق راه عندها واحد الشأن كبير، واهل الله والحضره راه مبشريني بان هذا السر هذا غادي يبقى في هذا الدار الى لقاء الله، وراه راه السر وراه بشروني اهل الله، لان هذا السر اللي عندي راه غادي ينتقل عند سيدي الحاج حمزه، ومن سيدي الحاج حمزه لعند سيدي جمال، ومن سيدي جمال لوليد ذاك الصغير سيدي منير. وقال بان الله كنت نطلب الله سبحانه وتعالى، كنت نحضر فوق هاد فوق سيدي منير، لان غادي يكون عنده واحد، غادي يكون الوقت ديالو واحد الوقت ديال الخير وديال الازدهار. ولهذا حنا من ذاك الوقت الله سيدي حمزه حتى هو كذلك ملي عشنا معاه حتى هو كيبشر بان السر اللي عندي راه غادي يدوز من عندي لعند سيدي جمال، ومن عند سيدي جمال لعند ولدو سيدي منير كذا. ووثقها كتابة راه موجودة كتابة وحضورا. كذلك سيدي جمال حتى هو راه عشنا معاه بزاف، وكان كيبشر دائما بان راه اللي عندي عند ولدي سيدي منير، وراه وثقها كتابة حتى هو، وراه كاينه الهضرة ديالو موجودة صوتا، كيقول راه اللي كان تابعني خصو يتبع سيدي منير. وسيدي منير حنا راه كبر معنا وعشنا معاه، ومن ذاك الوقت من اللي كانت البشارة ديالو حنا كنعظموه وكنقدروه، وهو راه عارف هادشي، راه عارف كل واحد. سيدي منير في هاد الساعة راه عارف كل واحد اللي عاش معاه، وكان عندنا واحد التعظيم وواحد التقدير ديالو. وهادشي لا داعي كاع الناس يبداو يخوضوا في هاد الهضرة. الله راه سطروا واحد الطريق، راه اللي بغى النجاة راه خصو يتبع داك الشيء اللي سطروه اهل الله. ما قالوش شي حاجة، قال لك اودي راه كاين سيد الحاج عباس، راه كاين سيد الحاج العباس، كاين سيدي حمزه، كاين سيدي جمال، كاين سيدي منير. من بعد سيدي منير العلم لله. هذا وهذيك الدار الله راه كيبشروا، قال لك راه غادي يبقى فيها الخير، غادي يبقى فيها الخير الى يوم لقاء الله. وحنا راه عندنا التعظيم، حنا عندنا التعظيم، ونطلب الله سبحانه وتعالى الله يجمع الشمل، الله يجمع الشمل ديال الجميع، ديال الجميع، الله يجمع الشمل ديال الجميع. حنا هاد الطريق راه كبرنا فيها ودرنا فيها الولاد وعشنا مع الله هذه تقريبا من هذه 60 عام. راه كنقولوا واحد الحاجة ديال الحق، ما نقدروش نقول نخالفوا، وحنا نتحاسبوا على هذا الشيء. ونطلب الله سبحانه وتعالى الله يصلح سيدنا محمد السادس، الله يبارك فيه، الله يعطيه واحد الصحة جديدة ان شاء الله. الله راه كيحبوه. وراه سيدي جمال كيقول لك اودي ملي تبغيو ديروا الفاتحة سبقوا سيدي محمد السادس هو الاول. الله يحفظ سيدي الحسن، الله يجعل فيه الخير، والاسرة الملكية الله يحفظها، ومولاي رشيد الله يجعله سند لسيدي محمد، والله يحفظ العائلة جميعا والمغاربة جميعا الله يحفظهم، والله يجعل هذه البلاد ديال الخير. لان كيقولوا انا راه ما عالم والو، ولكن هذا الشيء اللي كاين غادي كيقول لك اودي راه المشرق بلد الانبياء، والمغرب بلد الاولياء. هذه الارض السعيدة راه حافظها الله بالوجود ديال الاولياء. والداي على داك الشيء راه فين ما درتي كتلقى السادات، فين ما درتي المغرب كله كتلقى واحد السادات اللي كانوا دوزوا واحد العمر ديالهم في طاعة الله. وراه الحمد لله هاد البلاد ما يخطا خير، الله يحفظ المغاربة جميعا والفقراء جميعا، الله يجمع الشمل ديالهم، الله يوحد الكلمة، الله يوحد الكلمة. وحنا راه طالبين غير دعوه الخير، ما باغين لا هادي ولا دعوه الخير، ولكن هذا الامر هذا راه في القلوب ديالنا وعظيم عندنا، وما نبغيوش عليه شي حاجة اللي تكون، نبغيو غير الخير جميعا، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملت قلبهم جلالك وعينهم جمالك فاصبح فرحا ميتا مسرورا وعلى اله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله على ذلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.